بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا دكاترة، كل سنة وانتم طيبين. إن شاء الله معاكم النهاردة دكتورة إسراء، هنتكلم عن الشيست أوسكالتيشن. حاجة كده معلومة لازم نعرفها، رغم إن أول سماعة تم اكتشافها عام 1816، لكن رغم كده الأوسكالتيشن كان موجود من زمان. كان من أيام أوقراط، وكان بيحط ودنه على البيشنت شيست، وكان بيقول إن هو كان بيسمع تو اللونج ساوند. بالنسبة لنا المفروض نبقى كل واحد معاه سماعة. احنا المفروض ان احنا نبقى عارفين الاستراكشر بتاع كل سماعة. في عندك الاير تيبس، وعندك الديافرام، وعندك البيل. احنا طبعا اكتر حاجة بنستخدمها في الشيست هو الديافرام، وممكن بنستخدم البيل بس في حاجات معينة او ما يسمى بالكود. الشيست اوسكالتيشن بمعناه ان انت يوز ذيس stethoscope عشان تسمع to the respiratory system و interpretate the lung sound for the diseases diagnosis. طيب، هو أنا إمتى المفروض أعمل chest auscultation؟ بصوا كده معلومة للعلم يا دكاترة، المفروض should be performed to all patients. يعني لو جالك أي عيان في أي حتة، حضرتك لازم تسمع الشيست بتاعه. بس في condition كده، دي should be not forget إن أنت تسمع الشيست. لو جالك عيان deteriorate مرة واحدة، لو في suspect fluid overload، يعني مثلا عيان بتجيله fluid مرة واحدة دخل في الاسترس، أو عيانين renal failure مثلا، بتشك إن هو حصل له fluid overload، أو مثلا عيان cardiac، يعني respiratory condition and heart failure. تمام، ونتابع برضو ونكمل الأذر كوزس. عندك مثلا عيان admission to hospital، طبيعي أي عيان هيدخل الهوسبيتال حضرتك بتعمل له complete examination. عيان داخل اي سي يو، لازم السماعة معاك يا دكتور بتسمع العيان. عيان مثلا حضرتك خلاص هتعمل له discharge، عيان قبل السيرجري، عمرك دايما بتسمع ان يقول لك ايه، عايز اعمل بري اوبراتيف شيست اسيستمنت. افتر سيرجري، دخل في بوست اوبراتيف كومبليكيشن، حسيته ديسنك او ستريس، لازم اسمعه. انترا اوبراتيف، لما بيجوا دكاتره الانستيزيا بيركبوا الانتراكيال تيوب، بيسمعوا العيان، بيشوفوا هل في اللنج شغال ولا لا. لو انت جيت تركب سي في بي، حضراتكم معرفش لسه، طبعا في سنه 5 هنشوف بعدين لما نيجي في العنايه بنركب السنترال فينوس لاين، بتركبه، فلازم تسمع الشيست. ليه بقى؟ لان ممكن من ضمن الكومبليكيشن بتاعته ان انت تدخل في الهيموثوركس. افتر انتوبيشن اند اكستوبيشن، جيت تركب زي ما احنا قلنا انتوبيشن، عيان بستريس، وهتركبه اندوتراكيتي، ما انت لازم تسمع هي السماعه ان ولا اوت. طب هي السماعه ممكن تكون راحت مثلا ناحيه الرايت او ناحيه الليفت برونكوس، يعني معنى ذلك ان السماعه مش سنترلايزد في التراكيه. how to perform chest auscultation. اول حاجه prepare quiet environment، دي شيء اساسي، لازم تكون بيئه هاديه، لازم حضرتك تسمع العيان في ظل جو هادي تماما، لان الفرد ساوند بتبقى صعب سماعها في ظل طبعا دوشه. تمام. البيشنت يكون هيمودايناميكال ستيبل قبل موبيلايزيشن. ما تجيش حضرتك عايز تعمل كومبليت شيست اكزامينيشن شيست اوسكالتيشن والعيان اصلا هيمودايناميكالي انستيبل، طبعا لا عليه فلويد، لو رفع له ضغط والدنيا، وبعدين اعمل له شيست اكزامينيشن. ما يكونش العيان في بين، انه هيفضل العيان طول ما انت في بين هو هيقعد يقول لك يا دكتور، وانت مش هتعرف تسمع اصلا ايه بالسمع. غير كده كمان، تقعد العيان حضرتك على كرسي او تقعده ابرايت على السايد بتاع البيت. حضرتك برضو تتبع كل البروتكتيف ميجر. طبعا هنا مين ترتدي؟ اللي هي البيرسونال بروتكتيف اكيوبمنت عشان تحمي نفسك. لازم تكون السماعه كلين، لازم تكون السماعه وورم. طيب، يبقى احنا خلاص عرفنا ان السماعة لازم تكون warm، لازم auscultation should never to be done in closest of the patient، فبالتالي لازم العيان يعمل breathing للشيست والباك. برفع الهدوم تماما، لازم يكون الشيست والباك قدامي exposed. كمان لازم استخدم gentle pressure، طبعا breathing للديافرام بتاعت الستethoscope flat on the patient chest. تمام. طيب، يبقى احنا لما هنيجي نسمع اللنج ساوند على 3 اماكن: anterior chest posterior chest and lateral chest. اللاترال لازم نبقى عارفين في right and left lateral chest. نيجي دلوقتي نفكر ونقول طيب هنعمل ازاي برضه الشيست auscultation. طيب تمام، عرفنا ان البوينت اوف chest auscultation في عندك anterior chest posterior chest and lateral chest. طيب، كلنا لازم عارفين نكون السيرفيس ماركينج بتاعة اللنج. أول حاجة يا دكاترة لازم نبقى عارفين إن اللنج بتمتد 3 سنتيمتر above the clavicle، دي اللي هو بتمثل الإيبكس. الأنتير بوردر بتاعة اللنج بيمشي من لغاية السكند كوستال كورتكس، طبعا نير تو ذا ستيرنال أنجل في الميد لاين، وبعدين بتكمل على الناحيتين لغاية الفورث كوستال كورتكس، وبعدين هتيجي على الناحية الرايت تكمل عند السكس كوستال كورتكس في الميد لاين، بعدين عند الإيدز كوستال كارتج في الميد كلافيكولار لاين، بعدين عند التنس كوستال كارتج في الميد اكسلري لاين. لكن على العكس، على الناحيه الليفت، الناحيه الليفت هتيجي مكمله برضو لغايه الفورس كوستال كارتج، لكن بتيجي بعدين هتلف
عشان تعدي. مش هتكمل طبعا في الميد لاين عشان تعمل البير اريا، لكن بعدين بتكمل زي ما هي عند الايدز والتنس كورتر بارت. لازم لما اجي اسمع الانتيريور شيست اكون حاطط في بالي ان انا الرايت لانج مقسمه انتو ابر ميدل اند لور لوب، لكن الليفت لانج فيها ابر اند لور لوب. ولازم اعرف ان الانتيريور شيست يمثل اكتر حاجه الابر والميدل لوب وجزء من اللور لوب، لكن كمان على الناحيه الليفت ابر اند لور لوب ممثلين طبعا اكترهم هو على الابر لوب طبعا هنا مين في الانتيريور شيست، لان الباك هو اللي بيمثل لي معظم اللور لوب. طيب بالنسبه للاوسكالتيشن والانتيريور شيست زي ما احنا اتكلمنا قلنا ان في ستيب لودر ميكانيزم احنا هنبقى ماشيين بيه لما نيجي نعمل اوسكالتيشن. اول حاجه بتبدا من على الناحيه الرايت الايبكس بتاعت اللنج، تحط حضرتك السماعه عند الدفاع بتاعها اباف ذا كلافيكل، وبعدين بتيجي تعمل موفمنت لغايه ما تروح للليفت سكند طبعا هنا مين انتركوستال سبيس اسيست طبعا رايت اند ليفت ابر طبعا هنا مين ايه. بنتحرك من السكند للثيرد من الثيرد للفورث. عند الفورث انتركوستال سبيس حضرتك بتبقى عارف ان انت هنا بتقيم على الناحيه الرايت الميدل لوب، على الناحيه الليفت ستيل برضه في الابر لوب. بعدين لغايه ما هتوصل للستكس انتركوستال سبيس في الميد اكسيلاري لاين، على الناحيه الرايت حضرتك بتقيم برضه اللور لوب، على الناحيه الليفت بتقيم كذلك برضه اللور لوب. ماشي يا دكاتره، نشوف مع بعض دلوقتي الاكزامينيشن بتاعت I'm going to listen to your chest. So, can I get you to take deep breaths in and out through your هنا mouth? عامل بيرنج لكل الشيست بتاعت البيشنت على الانتيريور شيست. Start by listening هو over the بيسمع above the ipsides with the clavicle bell. بالكون. Switch over to the diaphragm. Now move in an S-shaped pattern so the right is compared to the left and upper بعدين compared to lower regions. expiration. Listen over the same areas you percussed. The apices and then 3 to 4 areas down the chest and 2 لازم نقول areas in the للعين axillae. خد نفس expiration. When presenting your expiration findings on بتسمع. auscultation, are the breath sounds present, reduced or absent? Specifying where the changes occurs. Are they normal vesicular or bronchial? طيب هنيجي هنا الاسكالتيشن posterior chest. انت عندك زي ما احنا قلنا posterior chest بيتمثل بيه الابر لوب يا جاست posterior segment of the upper loop، وبعدين باقي posterior chest كله من اللور لوب. برضه في ستيب لادر مانر بنيجي نعمل بيها اسكالتيشن posterior chest. بتيجي حضرتك من الناحية الرايت وبتفحص، وبرضه بننزل زي ما احنا ايه ماشيين كده في ستيب لادر طبعا هنا ايه هنا لغاية ما هوصل لآخر posterior chest. طيب كلنا لازم نبقى عارفين زي ما حضراتكم اخدتوا في البركشن، اخدنا ان في سوبرا سكابولار انتر سكابولار اند انفرا سكابولار طبعا هنا اتنين ريجن. سوبرا سكابولار بتيجي حضرتك بتحط السماعه بره سكابولار وبتسمع الايبكس اوف. بنيجي بعدين بنقول ان احنا من سي 7 ل تي 3 بتسمع انتر سكابولار، هنا دي بتمثل لي الرايت اند ليفت ابر لوبس. بعدين من تي 3 لغايه تي 10 انت بتبقى ماشي برضو ايه انتر سكابولار. بعدين بنيجي تحت السباين بتاعت السكابولا بنسمع انفرا سكابولا، وبتبقى حضرتك بتتحرك فروم ذا رايت تو ذا ليفت عشان تعمل كومبيرنج للفاينل بين رايت اند ليفت. ماشي، ده نفس الكلام اللي كان عن الاسكالتيشن اوف ذا posterior chest اللي حضراتكم عارفين ان في سوبر سكابولا انتر سكابولا اند انفرا سكابولا. بعدين في عندنا الاسكالتيشن اوف ذا لاترال chest. عندك الرايت لاترال chest بيمثله في رايت ميدل اند لور لوب، بعدين على الليفت في رايت ابر اند لور لوب. تبدأ من أول الإيبكس اوف ذا أكسيلا، بعدين عندك الأكسيلاري ريجن بيبقى غالبا من الفورس تو 8 انتركوستال سبيس، من 4 ل 6 للأبر أكسيلاري، من 6 ل 8 ده اللي هو الأكسيلاري ريجن. طيب يا ترى لما أحط السماعة أنا هسمع إيه؟ هو ده السؤال اللي إحنا لازم نفكر فيه. تفكر في 4 حاجات أول ما تيجي تسمع الشيست: الإير إنتري، التايب أوف بريسنج، التنتيشر ساوند، أند فوكال ريزونانس. الإير إنتري ده بيعبر عن الانتنسيتي بتاعة البريس، بمعنى أنا سامع البريس ويز طبعا intensity هاي ولا ديكريز إن إنتري. لازم حضرتك هنا لما تيجي تقول كومنت هتقولي إيكوال إير إنتري أو هتقولي إن هو في ديكريز إنتري. حضرتك لو قلت في ديكريز إنتري لازم هتحدد السايت بتاعة الديكريز إنتري. هل حضرتك سامعه انفر سكابلر انتر سكابلر أو سامعه على كل الباك، ولا أنا سامعه على الفرونت، ولا أنا سامعه انفر ميموري ولا ميموري ولا سوبر ميموري ولا على كل الرايت هيموثوركس مثلا فور إكزامبل. ايه الكوزز اللي بتعملي ديكريز اير انتري؟
عندك طبعا البلورال افيوجن، النيموثوركس، عندك كمان لو في لارج بولي، لو في بلورال سيكنينج مع الناس الاوبيز ممكن فعلا ما تسمعش. وطبعا هنا هي اوكي الاير انتري بالانتنسيتي اللي احنا متعودين عليها. خلاص يبقى احنا خدنا كده اول ايتم اللي هو الاير انتري، هل هو ايكوال ولا ديكريز؟ لو ديكريز هحدد السايد. طيب بعدين هندخل في البريس ساوند، ايه التايب اوف بريز اللي هو فيزيكولار ولا بروكوفيزيكولار ولا برونكيال ولا تروكيال بريس ساوند. ماشي، في معلومة لازم نكون عارفينها ان البريس ساوند ده نتيجة تيربولنت اير فلو، بمعنى انا ما يجيش الهواء ماشي لامنر اير فلو واقول ان هو هيعمل بريس ساوند، لا طبعا لازم يكون في تيربولنس في الفلو. في الانسبيريشن الهواء بيدخل انتو ذا اير ويز ويوصل للقلب، ولو في الاكسبيريشن حضرتك لا، هو طبعا هنا مين ايه بيخرج، فكون ان هو خارج في الاوبوزيت دايركشن to progressively large airway فبيعمل less turbulence is created، فبالتالي الاكسبيراتوري ساوند بتكون فينت شوية عن الانسبيراتوري. طيب في حاجة لازم نكون عارفينها، ما يجيش أول نوع اللي هو الفيزيكولار بريزنج تقول الفيزيكولار ده من اسمه ده الفولار بريزنج، لا حضرتك، لأن ما ينفعش يكون في تيربولار اير فلو جوه الالفولاي، لأن هو أصلا ماشي لامينار اير فلو، فبالتالي الأوريجين بتاعه ماشي في الالفولاي، وده اسم خاطئ إن احنا نقول فيزيكولار يعني الفولار بريزنج. الأوريجين inspiratory component دايما بتبقى originating in the local and segmental airway، لكن expiratory component طالع from the more central airway. هو ايه الكرايتيريا بتاعت الفيزيكولار بريس؟ ده اللي هناخده دلوقتي. طيب ادي الكرايتيريا بتاعت الفيزيكولار بريسنج، ان انت عندك الانسبيريشن اطول من الاكسبيريشن، مفيش جاب، وان دايما الاكسبيراتوري فيز بتكون فينت عن الانسبيراتوري فيز. تمام، ادي الفيزيكولار بريسنج صوت بيكون blowing or rustling sound normally heard over the most of the lung field، اكتر على البريفري. ان حضرتك لازم تبقى عارف ان مفيش بوث between الانسبيريشن and expiration، وان الاكسبيريشن بيبقى شورت عن الانسبيريشن. ده فيديو هنسمع فيه نركز في الصوت زي ما قلنا اكتر على البيزز and periphery. تمام، هسيبكم بعدين انتوا تكملوا سماع الفيديو في البيت. في بقى سب تايب اللي هو بنسميه فيزيكولار بريسنج with prolonged expiration، ان احنا عندنا الاكسبيريشن بقى prolonged، وده بيحصل في الاوبستراكتيف اير واي ديزيز، حالات البرونك الازمه، حالات الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيزز. هنا بتلاقي حضرتك كمان الاكسبيريشن ممكن تلاقيه هارش شويه، فدي بنسميها فيزيكولار بريسنج with prolonged expiration، وده يعتبر الموست اللي انتوا بتسمعوها عندنا في الشيست اللي هم ايه الشيست ديزيز، لان احنا معظم الحالات بتبقى اوبستراكتيف لونج ديزيزز مثلا بتدخل في الامتحان. ماشي، بعدين تاني نوع هو تراكيال بريسنج، ده ممكن نقول عليه بعدين ان شاء الله لما ناخد فيه سب تايب او نوع تاني من انواع البريس ساوند اللي هو بيشابه البرونكيال بريسنج. ده بيبقى very loud and relatively high pitched، دايما inspiration بيساوي expiration، ممكن نحاول نسمع نقول ان في جاب ما بينهم. حضرتك حط السماعة على التراكيال هتسمع التراكيال بريس ساوند. تالت نوع هو البرونكيال بريس ساوند، حضرتك بيبقى very loud high pitched and hollow الكاركتر، كأنك بتنفخ في تيوب. بعدين حضرتك بيكون في gap between inspiration and expiration نتيجة absent alveolar phase. الاكسبيراتوري ساوند في ناس بتقولك ان هو بيساوي الانسبيريشن او احيانا بيبقى longer than الانسبيريشن.
طيب انا نورمالي بسمع برونكال بريس ساوند فين اوفر ذا منبريم، او بقول بتوين طبعا بوستيرو بتوين سي 7 اند تي 3 اللي هو عند البايفوكيشن بتاعة التراكيب. associated with حاجة اسمها whispering pectoralici، دي حضرتك هنيجي ناخدها بعدين ونقول لازم تتأكد ان لو انت عندك حالة شاكك فيها برونكال بريثنج لازم تقول للعيان نعمل whispering pectoralici. طيب ايه ده هم التلاتة كرايتيريا بتاعت البرونكال بريثنج، الانسبيريشن اند الاكسبيريشن بيكون في جاب ما بينهم وهو اون كاركتر. تتسأل يقولك بتسمعوا فين البرونكال بريثنج؟ 3 ازاي consolidation collapse with the fungus and large superficial cavity. مش هنسمع مع بعض دلوقتي. تمام يا دكاترة، كملوا بعدين أصلا. ماشي، البرونكيال بريسنج subdivided into tubular cavernous and amphoric breath sound هنيجي نتكلم عنهم دلوقتي. ايه هو التيوبولار بريس ساوند؟ بيبقى هاي بيتش برونكيال بريس ساوند كأنك بتنفخ في التيوب، نفس الصوت اللي احنا سمعناه بتسمعه في حالات الكونسوليديشن above the level of the pleural effusion اللي هو في بيتا برونكوس، حالات البلمونري فايبروزس، ممكن حالات الديستال كولاس بس مش شرط تكون في بيتا برونكوس. the mediastinal tumor over the large beta برونكوس. ماشي، الكافيرنس بريس ساوند ده اللي هو اللو بيتش برونكال بريس ساوند كأنك ايه طبعا بتنفخ في طبعا هنا مين اوفر رقبة دهان. يقول لك هنا دي بتبقى في حالات السوبرفيشال لارج سوبرفيشال كافيتي بيتا برونكوس، لو في لارج سوبرفيشال كافيتي او ابسس او لارج مثلا برونكيتيك كافيتي بيتا برونكوس هتحط السماعة هتسمع الكافيرنس بريس ساوند. النوع التالت هو الامفوريك بريس ساوند، ده بيبقى لو بيتش بس بيبقى فيه هاي بيتش اوفر تون، ده فيه ميتاليك كاركتر. تمام، ده كأنك بتعمل بلوينج اوفر ذا ماوث اوف ان ام تي جلاس ماشي اور ام تي جار. بيقول لك بيحصل في حالات مين اللي هو التتشا مين وصورة، في حالات الأوبن مين وصورة بتسمع فيها الأنفوريك بريس. طبعا هنا مين ايه ساوند. طبعا هنا في نوع اسمه البرونكو فيزيكولار بريس ساوند، ده بيبقى انترميديت بين البرونكيال اند فيزيكولار. طبعا هنا هو الساوند بيبقى فيه الانترميديت intensity and pitch of the sound with the same duration of inspiration and expiration. نورمال بيقول لك ان انت ممكن تسمع over the first and second intercostal space between the scapula posterior، لو وجدته في اي مكان تاني هتقول ان هو abnormal sound. بص، هو في بعض الحالات احنا بنقول الحالة اللي احنا بنقول ان هو مش ماشي ان هو السيم كرايتيريا بتاعت البرونكيال ولا السيم كرايتيريا بتاعت الفيزيكولار، فبنقول ان احنا سامعين برونكو فيزيكولار بريس. ماشي، بعدين في الادفنتيشيوس ساوند، يا اما رونكاي يا اما كريبيتيشن يا اما رب. طيب أول حاجة نتكلم عن الكريبيتيشن أو السيرماليز أو كراكلز أو طبعا كريبيتيشن، كل دي أسماء ليها. دي discontinuous non-musical brief sound، يعني ايه discontinuous؟ يعني في فاصل، يعني تبقى تسمع فاصل من كل كريبيتيشن. بنقسمها into wet and dry crepitation. طبعا عند حضرتك لما تيجي تتكلم بنقسم ال wet into fine medium sized and coarse crepitation. دايما ال dry بتبقى fine crepitation، ال fine بتبقى high pitched soft and very brief sound تسمعها بصعوبة، لكن كل ما توصل لمرحلة الكورس كريبيتيشن بتبقى more louder. تمام. المهم ان انت مين بتتسمع ايه الكريبيتيشن inspiratory، ممكن اسمعها expiratory، ايوه طبعا ممكن تتسمع inspiratory and expiratory. يبقى احنا بنسمع الفرق في حالات الانترستيشن بالمونري فايبروزس، حالات الايه الكورس كريبيتيشن، او اللي هي بنسميها اكتر حاجه النوع الكريبيتيشن سواء كان ميديم سايتو كورس كريبيتيشن. الميديم سايتو بتاعت تكون البرونكايتس بتاعت البرونكيتس ستيل بالمونري اديما بتتسمع كورس كريبيتيشن. لازم لما هسمع كريبيتيشن هعلق السماع الفترة اللي هعلق على السايتو مكان اللي انا سامعه فيها، سماها انسبيراتوري اونلي ولا سماها انسبيراتوري اكسبيراتوري. طبعا لازم اعلق على الطيب هل هي دراي ولا ويت، ولو هي ويت هعلق فاين ولا ميديم سايزد ولا
هارش كريفيتيشن دراي تاني كريفيتيشن. هنسمع مع بعض دلوقتي كريفيتيشن. كريفيتيشن شايف ان هو الساوند هو نون ميوزيكال لكنه ديسكونتينوس، يعني انت تقدر تعد كده اسمع وتقول. نيجي نسمع النوع من الكريفيتيشن. صوت فاين كريفيتيشن. الصوت هنا تحس، عارف حضرتك ان دي اللي هي جهاز الضغط، بتفتح القفل بتاع جهاز الضغط، صوت زي تاني نوع من الاسينتيشياس. طبعا هنا مين؟ ايه respiratory sound والcontinuous musical sound اللي هي بتشمل الرونكاي. الرونكاي تقسم into sibilant and sonorous رونكاي. sibilant رونكاي تساوي كلمة wheezes. امال لما اقول رونكاي فقط انا اقصد هنا sonorous رونكاي، يبقى لما اقول wheezes اقصد ان انا sibilant رونكاي. الwheezes دي continuous and high pitched musical sound طبعا. تمام. يبقى تتسمع اكتر في الاكسبيريشن، لكن ممكن في بعض الحالات بتسمعها inspiration and expiration بتبقى severe bronchospasm. المهم هو ده نتيجة الباسج اوف اير فلو ثرو ذا نارو اير ويز باي سكريشن فورين بودي اور اوبستراكتيف ليجن. تسمعها فين الفيزز؟ حالات البرونك الازمة، حالات البرونكوس كونجستيف هارت فيلير، عيان داخل في بالمونر اديما بنسمع عليه فيزز. ممكن عيان اليوريميك ازمة بنسمع عليه فيزز. يعني من كل دي حالات انا ممكن اسمع فيها الفيزز. الرونكاي هنا، وهنا اقصد بيها السونورس رونكاي، دي بتبقى لو بيتشد على عكس الفيزز او السيبلانت رونكاي كانت هاي بيتش، بتبقى كونتينوس اند ميوزيكال ساوند. ودايما دي معناها ان في obstruction في اللارج اير ويز باي سكريشن. سنورس رونكاي صوتها بيكون زي صوت الشفير، لكن صوت السيبلانت رونكاي بيكون صوتها زي صوت تزييق الباب. هنيجي هنا ونسمع صوتين ونشوف مين فيهم السونورس ومين فيهم السيبلانت. نركز هنا في الصوت اللي احنا بنسمعه. الصوت هنا زي صوت تزييق الباب او الصفارة، وبيبقى هاي بيتش ساوند وميوزيكال ساوند. يبقى خلاص انا ماشي هنا في سكة الويزز او السيبلانت رونكاي. هنيجي نسمع الصوت التاني ونشوف ايه الفرق ما بينهم. الفرق هنا ان انت سامع هنا الصوت ده لو بيتش اند كونتينوس، وفي نفس الوقت الميوزيكال ساوند، ولكن صوته تخين هارش زي صوت الشخير. يبقى انا ماشي هنا في ناحية السونورس رونكاي او الرونكاي فقط. تمام يا دكاترة.
تبقوا عارفينها عشان ما عديهاش، ان في حاجه اسمها الاسترايد والابر ريسبيراتوري طبعا هي ساوند، وده بيبقى هاي بيتش بيبقى ميوزيكال ساوند في نفس الوقت. ده بيبقى مينلي انسبيراتوري وليس اكسبيراتوري، على عكس الموضوع اللي احنا قلنا بتبقى مينلي اكسبيراتوري، لكن لو انا عايزين ممكن اسمها اكسبيراتوري. هنا ده الاسترايد والمينلي انسبيراتوري لو اسوشيتد بحاجه ريسبيراتوري وريسبيراتوري تراك يبقى انسبيراتوري. دايما انسبيراتوري ايوه تمام، ده معناه ان هو انسبيراتوري تراك كونستراكشن، بمعنى ذلك ان انت لو سمعت انسبيراتوري انت بتفرسك اب هتسمع الصوت. انا سمعته لكم بس عشان تبقوا عارفين الفرق بينه وبين الميوزك. الصوت التالت من الادفنتيشال ساوند اللي هو اسمه انفيزورال راب، ده نون ميوزيكال طبعا. هنا الساوند ده صوت زي صوت رابنج ساوند، طبعا صوت احتكاك بيحصل in both phases of respiration inspiration and expiration. ده بتسمعه في حالات الانفلينج باللورال طبعا هنا سيرفس. في other osculatory signs برضه لازم تبقوا عارفينها. في حاجة اسمها الكوين تيست، ده بيبقى مهم جدا في حالات النيوثوركس أو اللارج بولي أو هيدرونيوثوركس، إن أنت بتقعد العيان حضرتك أو تخليه واقف، بتحط زي طبعا نجيب عملة معدنية بنحطها تحت طبعا هنا من نص الكلابيكل على الانتيروجيست، وبتجيب عملة تاني بيستخدمها الأسيستنت بتاعك، وبتحط حضرتك السماعة بتاعتك على الباك. تمام تمام، مقابلة للكوين اللي انت حاططها قدام. بتخلي الاسيستنت بيخبط طبعا هنا على الكوين الاولانية بالكوين التانية اللي في ايده، حضرتك هتسمع صوت هاي ميتاليك ساوند، طبعا بيبقى بيل لايك ساوند طبعا هنا مين هنا، ده معناه في بوزيتيف كوين تيست. في اسكالتاتوري فايندنج تانية حاجة اسمها الهمان ساين، ده او بيسموه ميدياستاينال كرانش، ده بتسمعه في حالات النيمو ميدياستاينال اند ليفت سايد نيمو. حضرتك بتيجي على الناحية الليفت على الثيرد تو فورس انتركوستال طبعا سبيس، ممكن تسمع فعلا صوت طبعا هنا مين الهارت بيتس، ومعاك طبعا هنا مين بتسمع صوت زي صوت ميديستاينال طبعا هنا مين كرانش. ده نتيجة ان انت في هوا حوالين الميديستاينال يعني حوالين الهارت، ومع كل هارت بيت بيخلي الهوا ده بيتحرك فبيديك الصوت ده اللي انت بتسمعه. الهمان ساين دي باثوجينوميكلي النيمو ميديستاينال واحيانا بتكون سنسيتيف اكتر من الراديولوجي طبعا. تالت حاجة اسمها الديسبنساين، دي حاجة لازم حضرتك تبقى عارفها. الديسبنساين تساوي إن أنت في عندك ميديستاينال ليمفادينوباثي تراكيو أند برونكيال ليمف نود انلارجمنت، دي أهم حاجة، دي معناها إن هي موجودة في الأبر ثوراسيك طبعا هنا من ريجن. حضرتك هتيجي تقول إن ديسبنساين بوزيتيف، إن أنت بتيجي بتسمع بريس ساوند أوفر ذا فيرتبرال سباين، بتلاقيها لاودر ذان عن الكورسبوندنج لاترال لانج طبعا هنا مين ساوند. المفروض نورمالي احنا كنا بنقول ان احنا بنسمع فيزيكولار على البوث سايد بتاعت الفرتبرال كولوم، لو انا حطيت على الفرتبري نفسها هلاقي الساوند ليس انتنس، لكن هنا انا بلاقيه مور انتنس على السباينس بروسيس بتاعت الفرتبري، فده معناه يساوي ان في ميديستاينال ليمفادينوباثي. الخلاصة دكاترة كده عشان تبقوا عارفين ديسبنساين، انت هتسمع برونكيال بريثنج ولكن على مكان غير مكان اللي بيسمع فيه البرونكيال، لان احنا كنا بنقول ان احنا بنسمعه على الباك عند التروكيال بايفوركيشن. التروكيال بايفوركيشن بيختلف مكانه مع الإيج، يعني في الانفant بيكون below the level of 7 cervical spine، عند 10 سنين بيكون طبعا هنا عند الليفل بتاع الثيرد thoracic vertebrae، في الأدلت عند الليفل بتاع الفورث thoracic vertebrae. يبقى انا لو سمعته عند ليفل غير الليفل ده سمع برونكيال بريثنج posterior على الباك يعني الفرتبري، يبقى حضرتك هنا معناه ان بوزيتيف ديسبوسفير، معناه ان في بوستيريور ميديستاينال ليمفادينوباثي. في حاجه ان الناس لما بتيجي بتعمل بيركشن على المكان اللي هو شافوا فيه او سمعوا فيه اللي هو الديسبنساين، بيحصل فيه ريد سبوتس اوفر ذا سباينس بروسيس اوف تي 1 and تي 5، فدي بيسموها كاتنيونز طبعا هنا مين ساين اند سجست بريسنس اوف برونكيال ليمفادينوباثي. في حاجة بقى اللي باقي اللي اسمها الفوكال ريزونانس. الفوكال ريزونانس ده الفويس ساوند، لما اقول لك فوكال ريزونانس بتساوي فويس ساوند وليس لانج ساوند. دي بريديوسد باي ذا لانج نتيجة الفايبريشن بتاعة الفوكال كورد، فبتبقى يحصل لها ترانسميشن، فانت ممكن تسمعها على الشيست. اذا اتس نوت لانج طبعا هنا مين اور ريسبيراتوري بريث ساوند. تمام، المفروض نورمال ما بتسمعهاش طبعا ان انت في هوا في اللنج، فده مش نورمال كوندكتنس طبعا هنا مين بيريود سوري ميديا فور ترانسميشن اوف ايه ساوند، لكن لما بيبقى فيه فلويد او سوليد سبستانس اوف ذا لنج فبالتالي بتلاقي الفويس بيتر تو بي هيرد اند ويل
اسقاطيه. ففي 3 types of transmitted voice sound اللي هو الويسبر ديكتروفيكي برونكوفوني اند ايكوفوني. طيب يبقى زي ما قلنا يا دكاتره البرونكوفوني ان انت هتقول للعيان يقول بصوته العادي 4 او 9 على حسب الاجانب، وهتشوف ان انت هتسمع صوت هتزيد الانتنسيتي بتاعته، ده معناه ان في برونكيال بريسنج. الويسبر الالكترونيكي لا بتخلي العيان بيعمل ويسبر، يعني بيهمس العيان بيقول 1 2 3 او بيقول 9 9 او 4 احنا بالعربي، وبتسمع هتلاقي صوت المفروض في الويسبرنج هتسمعه فينتلي، لكن مع الويسبرنج وفي وجود كونسوليديشن and the causes of bronchial breathing حضرتك هتسمع الصوت مور بروميننت واضح اكتر. تالت حاجه في الفوكال ريزونانس هو الايجوفوني. الايجوفوني مينز يعني جودة، بمعنى حضرتك ان انت في نيزل تون اوف ساتيشن، حضرتك بتقول العام بيقول اي فانت بتسمعها لانها اي، بتسمع في حالات الابر ليفل اوف ذا بلورال اوكلوجن. مش في حاجه دكاتره بس نسيت اكلمكم عليها في الجنرال اكزامينيشن اوف ذا ابر ليمب، هي التريمورز. لازم نبقى عارفين ان التريمورز تبقوا تفهموا ايه هي الديفينيشن بتاعها، ايه التايبس اوف تريمورز. اهم حاجه بالنسبه لي انا في التريمورز ان حضرتك تكون عارف ان في فاين اند كورس ايه تريمور. الفاين طبعا هنا هي التريمور دي حاجه بتبقى ايه على مستوى السمول جوينت، لكن اللي هي الكورس تريمور او بنسميها فلابنج تريمور على مستوى الريست جوينت، تخلي العيان يمد ايديه الاثنين بيغمض عينيه بتلاقي ان هو حصل ايه فلابنج تريمور. الكوزز بتاعت الفلابنج تريمور بتحصل في حالات اللي هو ايه اي اورجان فيلير، ريسبيراتوري فيلير، ليفر سيل فيلير او رينال فيلير. حضرتك السؤال حالات الشيست ممكن تشوف فيها انهي نوع من انواع التريمور، تقول ان انا ممكن اشوف فيها النوعين الفاين اند كورس تريمور. الفاين تريمور تشوفها في حالات الناس اللي بتاخد ايه نيبولايزر بالبيتا 2 اجونست، واحنا عندنا برضو الكورس تريمور في حالات الريسبيراتوري ايه فيلير. Thank you for your listening.